السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بصح انا اليوم والله غير غاضني شوية الحال parce que ولا الفريق الوطني خدم في ظروف جيدة وظروف النقل جيدة وظروف الاقامة جيده، لكن الظروف اللي يعني ادارت يعني التحضيرات تاع الفريق الوطني ما كانتش جيده. لكن الناخب الوطني بشهادته هو مصطفى. لا لا، راني نتكلم لك على l'environnement اللي ما ساعدوش، لكن الحمد لله قوة الشخصية تاع هذا الناخب ويعني ما سمع لهمش. انا نوريك برك يا عجبت ربي، نهار عطى تشكيله 26 اللي يروحوا القائمة اللي عطاها بالماضي 26 هذوك ما كاش قويري ناضت القيامه، وكان زعما تكلموا بموضوعية بكل سلاسه، معليش عبالك خلقوا مشكل، افتعلوا مشكل وما كاشو. وصلوا وين يقولوا باللي قويري عنده مشكل شخصي مع بالماضي، تكلموا باللي مشكل مع محرز، فهمتني؟ heureusement la justice divine، heureusement كاين ربي، ربي فضحهم. علاش؟ كيفاش فضحهم؟ الفريق تاعو. المدرب تاع رين اعطى تصريح، وهذاك التصريح يعني حبس la polémique، الحمد لله. يا عجبت ربي، un entraîneur ماشي الخدمة تاعو، راح قنع لاعب كان قادر يلعب في الفريق الفرنسي، جابوا الفريق الوطني بدون مقابل، هذه ناكدها بدون مقابل، يعني حس روحه جزائري جا للفريق الوطني. كيفاش انت هذا المدرب اللي يعمل مجهود كبير باش يجيب لاعب كيما قويري. كيما قويري للفريق الوطني، يخليه حتى la veille تاع ال départ la CAN ينحيه؟ est-ce que c'est normal؟ هذه ماشي احترافيه. اسمح لي خليني نكمل. ما تدخلش في par exemple انت هذا قويري كان في المنتخب ولا ما كانش في stage؟ إيه، كان في stage، انا نحكي لك على معليش. كان communiqué؟ لا لا، ما خرجش. اش communiqué؟ راني نقول لك ما خلاوناش tranquilles. communiqué كي يخرج واحد ما يهضرش، بصح كي ما تخرجش انت communiqué واش الناس تهضر وصايت. لا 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 لا، ما خرج بيان قال انه اللاعب اصيب. لا لا. لكن هناك بعض الاشخاص ارادوا ان الناس اللي يحبوا يحطموا الفريق الوطني قال لك ما نامنوش بليك blessé. خلي كان خليتنا سمير، انا نتبع، انا n'analyser، انا اشوف انا الحقيقة ثم الحقيقه. قلت لك heureusement فضحهم ربي. جازت هذه، انا عبالنا خلاص. donc الماتش تاع طوغو علاش ما تيليفيزيواش؟ او الماتش تاع البوروندي علاش مشيتي؟ كيفاش السيد هذا مدرب وطني عنده منافسين ومستناوه، هو يحب يخبي les cartes تاوعو، فهمتني؟ donc نعاود نولي لك la polémique تاع بلايلي بزاف، حتى هما فرحوا pour eux، داروا له الضغط نتاعو اللي داه l'équipe nationale. عيب. درك انا ما نتكلمش على بلايلي ولا اللاعبين الاخرين، هادو جنود الجزائر كما قلت لك. donc.